السلام عليكم ازول تو الموند. ضبط مشطوب محمد علام. كيما وعدتكم خاوتي وفي الفيديو تاع لوانام المنظمة الوطنية تاع المجاهدين وابناء المجاهدين اللي درت عليهم فيديو وشرحت لكم كيفاه بناو الخيانة على ظهر الشعب هذا وعلى ظهر المجاهدين تاع الصح مساكن اللي تحقروا. نعاود لكم برك شوية رابيدمون. منظمة المجاهدين ولدت باش تولد المجاهدين المزيفين واكثرهم بيان سور ولاد الحركة والحركة. كما قلت لكم لا فورميل تاعهم هذيك لا راجل دو تروا زوج مجاهدين يشهدوا يخرجوا مجاهد وهي رايحة. هذه هي دونك اليوم راح نكمل لكم وحاجة يعني لا غالب تقيس مليح مليح وتغيض. واش نقول لكم خاوتي، اليوم عندي ان دوكيمون نبريزونتيه لكم باش تشوفوه لا فري كارت دو مجاهد، ماشي هذه اللي عندهم درك. عندهم ورقة حاطين فيها نحن فلان بن فلان نشهد على السيد فلان بن فلان بأنه جاهد من عام فلان إلى عام معنا وكان وزيدوا له أو كان جريح وحالا باش يطلعوا له في لابونسيون ويديو الدراهم، على خاطر لو تروازيام بيجي ديتا الدراهم هي داتها لوانام. ولازم تعرفوا يا جماعة لوانام عندها ميسيون سبيسيال تحريف التاريخ، نحي لي طراس كل ودفن المجاهدين وهما حيين لي فري مجاهدين ودفنوهم ولا غير دفنوهم مساكن. ولهذا اليوم راح نبريزونتي لكم اون فري كارت دو مجاهد لي لوانام محاتها. نعم محاتها. يوم غدوة حنا الشبيبة هادو من قبلش كنجيو نحوسو على التاريخ نتاعنا ما نلقاوهاش. هاي ها هي ويني فوالا. دونك هاكو تشوفوا لا فري كارت دو مجاهد كيما تاع السيد هذا اللي بيان سينيي محمد الحاج ان دي ريسبونسابل دو لا ولايه تاع بون. هاد السيد هذا مجاهد مبجايه اسمه علي بالليل المدعو علي الوحش، ربي يذكره بالخير ومازالو عايش وجاري وصديقي مليح مليح. وانا كان لي الشرف هاد السيد هذا كي بدا يكتب في كتابه عيط لي قال لي يا محمد كتب لي لا ميموار تاعي. قلت له ما كانش مشكل. دونك هو يقول لي بالقباليه انا نعاودو بالفرنسي وكاين واحد اخر نيفو فور هو اللي سقم له كتابه ان شاء الله الايامات هادو خارج. السيد هذا دابري لا كارت هادي لا دات دونتري او ماكي لو 8 مي 1956 سينيي محمد الحاج. جماعة لي فري كارت مجاهدين كيما هادو عمركم جماعة شحال يخلصوا؟ ما يفوتوش 5 ملايين. الاخرين اللي داروا لهم زوج شهود وخرجوه مجاهد الاخر فيهم يضرب في 15 17 حتى 18 مليون. هذه هي مهمة تاع منظمة المجاهدين. اليوم تعرفوا عليه ولد عباس وزير المجاهدين كي خلص المهمة تاعو الأولى هي ينحي لي طراس تاع لي كارت هادو لا سينياتور ما عنده الحاج سي الحواس عميروش مصطفى بن بولعيد هادوك الناس المجاهدين اللي كانوا قراب للجماعة هادو اللي كانوا صح في الجبل وتشهد عليهم لا سينياتور تاع مصطفى بن بولعيد محمد الحاج خاصة سي الحواس والجماعة. با يا جماعة في الأمانة درك ما تلقاو غير الشهود اللي خلقوهم هما. وهذه لون دي ميسيون تاع ولد عباس هذاك تاع وزير المجاهدين. اليوم تعرفوا علاه ولد عباس كي خلص مهمته راهو عايش درك في فرنسا هو وبنته وولادو. وزيد نقول لكم حاجه يا جماعه، ما ماركيتوش حاجه واحد كي يطلع لفوق الرئاسه ولا الوزاره اول حاجه ولادو يروحوا لفرنسا ونهار يخرجوه ولا يخرج ولا يخلص المهمه تاعو
يلحق. وين وصلنا يعني يا جماعه؟ وحاجه تغيدنا ولا غير تغيدنا، على خاطر المجاهدين تاع الصح مساكن كاين بزاف والله ما داو والو، وعجزوا باش يروح يدير دوسي بحال راحوا شافوا لقاوها ولاد حركه في البيروات قاعده. وهذه هي. نعاود نوري لكم لا فوتو لا كارت تاع السيد. ها ويني باش تقراوها مليح مليح. وهاد الورقه انايا والله غير مخبيها اكثر من لا كارت دونتيتي تاعي، اكثر من ليفري دو فامي تاعي. Ça me fait plaisir d'avoir un document pareil signé محمد الحاج، un des grands révolutionnaires de la ولاية تروى، وافتخر به يعني بجايه ولد لا ولاية تروى. والحمد لله قد ما ديروا يا المجاهدين رانا عقابكم. انفا ماشي مجاهدين تاع الصح، تاع انا منظمه تاع المجاهدين. ونعاهدكم قدام ربي والناس اللي راهي تشوف، اقسم بالله العظيم غير نتبعوكم، غير نجيبوكم واحد واحد. فاسيولي تراس كيما حبيتو، كلش راح يكون. والدليل ها هو الدليل، دوك نقراو لكم يا جماعه. هذا استناكت نوطارية تاع ارض فيها 519 متر فاصل 50، مدوها لواحد جون. الجون هذا هو اللي تفتبسها. اي كوم بارازار كي تقراو الدوكيمون هذا شكون اللي عطاه؟ اون كومبارو مسيو عجاجي عمار كريم بن محمد رشيد، directeur de l'agence locale de gestion de régularisation foncière urbaine de la commune de Béjaïa, agissant pour le compte de la dite agence établissement industriel et commercial. قبل ما نكمل لكم، عجاجي هذا مباتنا الوقت اللي جا فيه كانوا كاينين زوج في بجاية. بون لي زاني باش نقول لكم لي زاني 2003 2004 كوم سا هكاك الوقت هذاك 2002. نو نو سي با 2002، بيان افون سمحوا لي. كانوا زوج محطوطين باش يحكموا هاد لاجونس لوكال دو جيستيون اي ريغولاريزاسيون دي فونسيير اوربان. كان واحد اسمه حكيم بوراس ديريكتور دو لاجونس فونسيير تاع القصر، بجاوي انسان شريف نظيف خدام جون ني اون 65. الوغ كوم سي لا دي ار اس هي اللي تكوموندي يا جماعه، هي اللي تكوموندي في الحوايج هادو. شوف الوالي، الشاف دايره، الشاف كابيني، ديريكتور دو لاجونس فونسيير، المير، هادو الحوايج كامل سي لا دي ار اس اللي تحطهم بيان سور. الوغ واش خيرت لا دي ار اس؟ خيرت واحد جنباتنا، نحاو واحد قاري بالدبلوم نتاعو لاباس بيه عنده بون اكسبيريونس اللي هو حكيم بوراس. نو ما كانش لافي فافورابل. وعجاجي هذا جابوه سبيسيالمون باش يهلكو بجايه. وشكون اللي حطوا الكورونيل عبد الخالق. كورونيل عبد الخالق هذا هو اللي كان شاف لا دي ار اس بجايه من 1989 حتى الجويه 2001 2002. مع الاول كي جا هذا الكورونيل هذا لبجايه لقى صعوبات باش يسرق. الوقت هذا كانوا ولاد بجايه اللي حاكمين المسؤوليه، وما يسرقوا ما يمدوا ما يخدموا ما يتشراو ما يتباعوا. الو واش دار الكورونيل هذا؟ بدا يصفي في لي ديريكتور وحاله، جاب سي عجاجي هذا. درك عم بالكم هذا عجاجي ديريكتور دو لاجونس واش عنده في كارتي صغير اون بروموسيون ايموبيليير، يعني دا الارض هو تاني اون طونك ديريكتور دا الارض. وشكون اللي بنالو؟ بنالو ان اونتربرونور مدوي بيان سور. اللي بنالو هذا مدوي هاو لازم يدي اراضي باش يدير لي بروموسيون، سي ان بروموتور دونك دونون. وهذا عجاجي هو اللي سرب الاراضي وهلك بجايه ومد الكورونيل عبد الخالق، الكورونيل مصبحيه، الكوموندون نيه لي 40 لو تاع سوق الاثنين اللي هضرت لكم ديجا عليهم. وهو خلصها بروموسيون
هذه بروموسيون هذا واش باينه او مازال ما على بالناش، على خاطر كيما مداوي هذاك او ما هوش راح يعطيه بنالو، راح يعطيه ان لو ولا زوج باش يدير بروموسيون. اي فيها تحت الطابله دراهم سي محمد، باش تشوفوا يعني كيفاش. يعني يا جماعه نفكركم برك، دان كوتي يقولوا يديروا القبايل وحبوا يديروا دوله وحدهم وحاله كل شيء، باش يعني عماو لي زوتر ريجيون باش ما يدخلوش، وهما في هذه المناطق منطقه القبائل يجيبوا جماعتهم يمسكروا في الحاله. على خاطر كان ينوضوا البجاويه يقول لك هذا كيفاه دا وكيفاه مدل هذاك وحاله. انتم حق حبيتوا ديروا ضربوا وحدكم. عم بالي راكم فهمتوا الميساج تاعي مليح مليح. داكور بون هاد السيد، شوف هاد الجان هذا، بون جيسبر كو جو في روتروفي تو سويت. فوالا راني لقيت كلش. شوف دون بارا يعني اللي من مدوها مسيو مصبحيه هشام بن طيب سون بروفيسيون. والله يا جماعه غير نوريها لكم. ها جيسبر تشوفوها. ها ونقرا لكم، واللي حاب نبعث له ما كانش مشكله. شتوي لا مسيو مصبحيه هشام بن طيب سون بروفيسيون، يعني ما يخدمش يدي ارض تاع 500 متر، والارض هذه محطوطه هنا باش تتبنى بور باتير. كيف تعطيها لواحد ما يخدمش باش يبني؟ كارنفال في الدشره ولا الدبرك مولاه معليش. Monsieur Missabhia Hicham Ben Taïb, sans profession, demeurant à Béjaïa, à Sidi Bouali. Sidi Bouali, c'est pas une résidence, c'est un logement de fonction de secteur militaire. Ça n'a rien à voir de la résidence de Sidi Bouali. وبجاية الكل يعرفوها. هيا روح. قال لك ني أتبسا le 9 juin 1971 في 71 يا جماعة. شومور والد في 71 de nationalité algérienne, c'est tout à fait normal, portant de sa carte d'identité nationale d'identité numéro 56587 délivrée à Béjaïa le 24 mai 1994, alors que le terrain هذا داهم 95. يعني c'est une affaire de quelques jours. كي نقول لكم affaire quelques jours يعني داروا له لا كارت ديدونتيتي بجايه باسم لوجمون دو فونكسيون تاع كوموندون دو سيكتور بابا، خرجوا له كارت ديدونتيتي بيان سور باسكو داروا لا ريزيدونس وعطاو له وان لو. يعني هذا ستاندر يا جماعه. هذا ستاندر بشحال باعوا عند النوتير متر كاسي، باعوا ب 300 مليون، باعوا بطريقه إليغال. بروف à l'appui. فوالا شفتوا له انا واش غايدير؟ خلات البلاد وخلات الشبيبه. مي سي تو تافي نورمال ان جون يروح يهرب من بلادو يكرهها مام. وهذه لون دي ميسيون تاع الوانام يا جماعه، يفصلوا التاريخ، يتهضوا الشبيبه. هاكو عم بالكم كنا نروحوا للبحر نعوموا، جا النهار قال لك المجال الفلاني عطاو له هذاك ولات بلاج بريفي. ما تعقبش من هنا، هذا لو تيران تاع فلان. باش تشوفوا سي ديسيفون. ولهذا يا جماعه ان شاء الله الحراك يتواصل وراح يتواصل بلا مزيتهم. عندنا مهمه صعيبه وعلى هذيك ما همش حابين يسيبوا، وعلى هذيك العصابه ما زالت خايفه الحراك ينجح ويتكشفوا هاد الكشفه. بهذه نفهموا يا جماعه في 62 بيجار الماسي العسكر تاع فرنسا خرج صح، شفناه في لي فيديو، لكن فرنسا رسميه والله ما خرجت. ولاي ديسكريت كيما العين الخفيه اللي كانت تخدم لفرنسا هو سي بوتفليقه.
سي بيان دوماج. دونك فرنسا بقات تحكم فينا وراهي قاعده تفونجي وفونجات ماشي قاعده تفونجي. سي بون.